ايوه كده بين جانا. بصي بقى بصي على عمي يا بابا المايه عامله ايه؟ تمام. ما انت مش هتنزل المايه ماما ولا ايه؟ ما بتنزليش ولا ايه؟ لا ما عنديش مايو. ما عندكيش مايو؟ خدي مايو بتاع بابا. هديها البنطلون. انا بقى لي 5 سنين. تعالى جوجو. يا هتمي كم سنه يا جانا؟ جوجو ايه؟ ايه ده صغير خالص. لازم تتعلمي العوم يا جوجو. هناخدك ونرميكي في النص هنا اهو. بيعملوا كده في امريكا. ايه؟ بيعملوا كده في امريكا. شكل كده السنان مش هتطلع يا جنى. فين نورة ما؟ ايوه كده. فين نوسة؟ نورة جاية؟